الباب السادس: همزة القطع وهمزة الوصل. الدرس الأول: همزة القطع: أ، أس، لا، أسل، ما، أسلم، و، أ، وأ، أس، وأس، لا، وأسل، ما، وأسلم، أ، أع، ما، أعمى، لو، أعمل، و، أ، وأ، أع، وأع، ما، وأعمى، لو، وأعمل. أمثلة همزة القطع: أ، ج، أج، لا، أجل، إ، إخ، و، إخوة، تو، إخوة، أو، أس، و، أسوة، تن، أسوة، و، أ، وأ، ش، وأش، شد، وأشد، إ، إص، رن، إصرا، و، أ، وأ، ض، وأض، ضل، وأضل، و، أ، وأ، أع، وأع، لا، وأعلى، م، وأعلم، أ، أق، ر، أقرأ، ب، أقرب، ف، أ، فأ، أن، فأن، ز، فأنز، ل، فأنزل، أ، أو، ح، أوحى، حا، أوحى،